شاهد وعلق. الأسرة اليمنية من عاداتها أن الفطور والغداء والعشاء على مائدة واحدة، جميع الأسرة صغير وكبير ذكر وأنثى على مائدة واحدة. السؤال أو هذا شيء جميل جدا، لكن السؤال الذي ودي أطرحه، هل ما زالت هذه العادات موجودة أم قد خلاص ما عاد حد يشتي حد ولا عاد حد يحن حد، كل واحد يأكل وحده وكل واحد يعني يفطر وحده؟ هل ما زالت موجودة ليومنا هذا أم خلاص ما عاد شيء؟ السؤال الثاني، هل نحن إلى الماضي أم إنه الأفضل كل واحد يأكل حاله وكل واحد بعد حاله؟ إيش رأيكم؟ اكتبوا لنا في التعليقات، ولكم التحية.